سلام الاخوان، سلام الاخوات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد les nappes، هاد les nappes تاع الطرز الفاسي، الخياطة بال surjet والثوب ديالو راه تاع la toile، حاجة مزيانه. وبالنسبة للستريبتات تيكونوا 10 ستريبتات اللي تيكونوا فيه 10 ستريبتات. بالنسبة للعبار ديالو راه 160 على 160، العبار ديالو 160 على 160 دايرة، تيجي مع الطبلة الدايرة وتيجي مع الطبلة المربعه. المهم اللي بغى شي حاجة يصيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52. حنا كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله. هو بالنسبة للثمن ديالو راه داير 200 درهم في التوصيل، 200 درهم داخل فيها التوصيل. اللي بغى شي حاجة يصيفط لنا في الواتساب، تنبيعو بالجملة وبالتقسيط. الثوب ديالو راه la toile، الثوب ديالو راه حاجة مزيانه ما تيتحبب ما والو. وبالنسبة للخياطه راه بال surjet، الستريبتات تيكونوا 10 ستريبتات تاع الطرز الفاسي. هو اللي بغى شي حاجة صيفط ليا في الواتساب 06 09 26 07 52.